السلام عليكم. في هذه الحصة كنقترح عليكم التمرين الذي أمامكم اللي كيهمني فيه هو تعطيل دالة الجزء الصحيح، ثم تكون عندي واحد لاصوم تيليسكوبيك. دونك عندي دو فيرسيون. الفيرسيون الأولى فيها سؤال مساعد وفيها كذلك ار اكس من ار بلس. الوغ كاين دونك واحد فيرسيون ميم اكزرسيس كيطلبوا مني نبين ان او ديال 2 اكس كتساوي او دو اكس بلس او دو اكس بلس ان دومي. دونك يمكن نخدم بهذه باش نوصل لهاد النتيجه هذه، يمكن لي نخدم بهذه باش نوصل لهاد النتيجه. انا غنخدم بهذه باش نصح بعض الامور. بالنسبه بغيت تخدم بهذه يمكن لك تخدم بها مباشره بالطريقه اللي غنخدم بها الان، او لا يمكن لك تخدم توضع ان y ايتيغال اكس سور 2 وغتحصل على معادله من هذا الشكل هذا. حنا غنبينو هذه. قبل ذلك لابد ان نشرح بعض الامور. في هذا النوع من التمارين كنوضع اون بوز. alors posons e de x est égal à a avec a de z. لاحظوا معايا انا غنبريزونتي هذا. دونك هذا يكون a من z، هذا يكون a زائد واحد. دونك x غياخد شي فالور، يقدر ياخد a من هنا ولكن ما ياخدش a زائد واحد. دونك بغيت نشوف نحسب هذا الجزء الصح ديال هذه وديال هذه، لقى كيساوي هذا، غنحسب هذه. لذلك غنحسب الجزء الصح ديال هذه اللي فيها ان دومي، نشوف بعدا شنو غتعطيني. لذلك هذا المجال غنقسمو. دونك عندي زائد واحد على جوج، دونك غنجي هنا غتكون عندي ا زائد واحد على جوج، هذه ا زائد واحد على جوج. دونك غندرس الحالات فاش يكون اكس هنايا كبر او يساوي ا زائد واحد على جوج، وفاش يكون اكس اصغر او يساوي ا زائد واحد على جوج. علاش؟ لان لكان ا اكبر او يساوي ا زائد واحد على جوج، فاش تزيد عليه هاد واحد على جوج غيعطيك دونك غطيح هنايا في ا زائد واحد الفوق شويه، يعني غيكون جزءه الصحيح. الا كان اكس كينتمي لهذا المجال جزءه الصحيح هو ا زائد واحد ماشي ا. الحاله الثانيه دونك الا كان اكس اصغر قطعا من ا زائد واحد على جوج، ميم تزيد عليه هاد ان دومي، دونك راه غيكون هنايا غتصدقها لهنايا. دونك الجزء الصحيح غيكون هو ا. لا ميم شوز. دونك اون فا اوتيلي دو كا. نفترضوا مثلا انت كان عندك شي ايكواسيون فيها اكس بلس ان تيير. دونك نمثلوها. شنو الانترفال اللي غتوضع لا ميم شوز او دو اكس هو ا. هنا غتكون عندك ا، هنا ا بلس ان. دونك اكس غياخد شي فالور من هادو، ولكن انت غتخدم لي دوكا اللي غتخدم عليهم الا كان اكس اكبر او يساوي هنا ا زائد دو تيير. علاش؟ باش الا زدت ا زدت هاد ان تيير دونك غيلوحك هنايا من هنا للفوق شويه، من ا زائد واحد للفوق شويه، يعني جزءه الصحيح غيكون ا زائد واحد. وإلا خدمتي هنايا اكس في هذا المجال صغر قطعه من ا زائد 2 على 3، ميم تزيد عليه هاد الان تيير، ميم تزيد عليه هاد ان تيير، دونك غيطلعك هنايا دائما غير هنا، ما غيوصلش ا زائد واحد. هنا عفوا ا زائد دونك ا زائد واحد على جوج الا كان في هاد الانترفال وزدت على واحد على جوج غيلوحك ماشي هنايا، غيلوحك هنايا، ولكن ما غيوصلش جامي يوصل ا زائد واحد على واحد. دونك الجزء صحيح غيكون هو ا. ديزولي الا كان شي خطا في ليكسبليكاسيون. المهم هذه هي ليدي. نتمنى تكون الفكره بانت لكم. مثلا عطاوك اكس زائد واحد على 4 جزء صحيح، دونك غتخدم ميم شوز، غتوضع واحد الانترفال هنا ا. دونك مثلا نكبرو شويه، هذا ا زائد واحد، ا زائد واحد. دونك انت غتقسم هادي لهنايا غتأتيديي ليكا. دونك هنا ا زائد هادي 3 على 4. غتشوف اكس الا كان كبر من ا زائد 3 على 4 هنا وزدت على واحد على 4 دونك غيلوحك هنايا، الجزء الصحيح غيكون هو ا زائد واحد. كاين هنايا صغر قطعه من ا زائد 3 على 4 في هاد الانترفال، ميم تزيد عليه ان كار tu vas pas atteindre ا زائد واحد، دونك غتبقى دايما هنايا صغر من ا زائد واحد. دونك الجزء الصحيح غيكون هو ا.
دونك هذه هي الفكرة. لذلك حنا غنشوفو سوا اكس من ار بلس on a avec en posant e de x est égal à a. Alors on va montrer que 2 e ديال 2 x est égal e de x plus e de x plus 1 demi. قلنا الحالة الأولى سي دونك سي اكس دونك سي اكس أكبر أو يساوي ا زائد 1 على 2. قلنا هنايا نعاود نرسمها ها ا هذه ا زائد 1. دونك غنشوفو الحالة الأولى هذه ا زائد 1 على 2. دونك اكس إلا كان في هاد الانترفال أكبر أو دونك أو أصغر قطعا من ا زائد 1 ما يوصلش 1 هي ا زائد 1. دونك ceci implique que x زائد 1 demi. دونك هذا تكون أكبر أو تساوي ا زائد 1 ولكن أصغر قطعا من دونك ا هنا غتكون 3 sur 2. Donc ce qui implique que e de x plus 1 demi يمكن لك توضح هنا دو باش اونكادريه اونتر دو زونتي كونسيكوتيف ماشي مشكل صحيح حتى. دونك او دو اكس زائد ان تيغ ان دمي عفوا هو ا زائد 1. سي كي امبليك كو او دو اكس وضعناه من الاول هو ا زائد او دو اكس بلس ان دمي est égal à 2a plus 1. دونك الان خصنا باش نحسبو او دو 2 اكس خصنا نلقاوها كذلك كتساوي 2 ا زائد 1. نرجعو لهاد لونكادرومون اللي عندنا توجور. دونك سو كي امبليك نضرب في 2 اكس. هنا غتكون عندي 2 ا زائد 1 اصغر قطعا من هنا 2 ا بلس 2. دونك 2 اكس مأطرة ما بين دو زونتي كونسيكوتيف. دونك سو كي امبليك كو او ديال 2 اكس هي 2 ا زائد 1. Donc est égal à e de 2x. Dans ce premier cas, la même chose sur le deuxième cas. Alors si x أصغر قطعا donc x إلا كان هنا في هذا المجال هذا من a زائد 1 على 2 donc غيكون عفوا وي هي هذه. alors si x donc طبعا غيكون أكبر أو يساوي a. donc ce qui implique que a plus 1 demi صار أو يساوي donc هنا x plus 1 demi وهنا صار قطعة من a زائد 1. donc e في هذه الحالة de x donc e de x plus 1 demi est égal à a. donc قلنا إذا كان x أكبر أو يساوي a وصار قطعة من a زائد 1 على 2 لقينا أن e de x زائد 1 est égal à 1 demi est égal à a. d'où e de x plus e de x plus 1 demi est égal à 2a حيت هذه ديجا وضعناها هي a. la même chose donc là كان x في هذا المجال donc ce qui implique que 2x أكبر أو يساوي 2a ضربت في 2 أصغر قطعا من a plus 1 يعني e ديال 2x في هذه الحالة est égal à 2a هي هذه. donc كيساوي 2a هنا عفوا est égal à e de 2x. donc dans tous les cas وعندنا juste deux cas donc on a quel que soit x de r plus même de r نطلب من r plus donc on a e de 2x est égal à e de x plus e de x plus 1 demi. donc بغيتو ديروا هاد التعطير بنفس الطريقة غتوجدوا نفس le même résultat. Maintenant on doit obtenir une somme
on a montré que quel que soit x de R+, on a E de 2x est égal à E de x plus E de x plus 1 demi. Donc, هذه هي اللي باينة. Donc, la sommation من k allant de 0 jusqu'à n de x plus 2 à la puissance k, le 2 sur 2 à la puissance k plus 1 est égal à la sommation من k allant de 0 jusqu'à n. Donc هذه غتعطيني x sur 2 à la puissance k plus 1 plus 1 demi. احنا بقينا كنوصلو هذه. دونك هذه باش نعرف شنو ندير، هاد او دو اكس رجع لها الطرف الاخر، هاهي موان دو او دو اكس، يعني هذه شنو كتساوي، هذه هي اللي عندنا حنا. فقط خصني نعرف شكون هو اكس في هذه الحاله. دونك اكس هو هذا كامل est égal à la somme k allant de 0 jusqu'à n ديال دونك شنو 2 اكس. قلنا هذا هو 2 اكس نضربو في 2، هذا عفوا هذا هو اكس، عندنا 2 اكس. دونك 2 في هذا العدد غتبقى عندي فقط اكس على 2 على بويسونس ك موان او دو اكس. موان اكس في هذه الحالة قلنا هو اكس على 2 أس ك زائد 1. دونك غتبقى عندي هذه اكس على 2 على بويسونس ك بلس 1. دونك اون غوكوني ايسي ان سوم تيليسكوبيك، غيبقى فيها تيليسكوباج. هذه اللي عندها لانديس صغير يعني ك غيبقى فيها لو بروميير تيرم، يعني ك غياخد 0. اكس على 2 أس 0 هي اكس او دو اكس. هذا غيبقى فيها لو ديرني تيرم اكس على 2 على بويسونس 1 بلس 1. ولكن هما قالوا لي هنا حسب limite quand n tend vers plus l'infini. يعني لا حسبت si je calcule limite quand n tend vers plus l'infini de cette somme là، يعني limite quand n tend vers plus l'infini de cette somme là، donc هذه ça va me donner 0. غيبقى عندي فقط e de x، وهو هذا اللي قالوا لي طلب بين ان هذه عفوا هذه لا سوماسيون هذه كتساوي e de x. Donc merci pour votre attention et la prochaine avec un nouveau exercice.